يقول الله عز وجل: الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وعد من الله عز وجل بالتطهير والتزكية للمزكي ولماله وللفقير ولمن حوله. جمعية الأورمان بتضمن إن زكاتك توصل لأكبر عدد ممكن من ال8 جهات علشان تاخد ثواب زكاتك كاملا. زكاتك مع جمعية الأورمان. للتبرع كاش أو فيزا اتصل ب 19 4 55 يصلك مندوبنا لحد باب البيت.